السلام عليكم الاخوان، بونجور ا توس. دونك مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اونلي كينتي. جينا كما صارت العاده باش تشوفوا الكينتي نتاع غدا ديمونش لو 07/03 2021. دونك دي 2021 لي غادي يكون فريون ان كورس 3 ا 15h15 تيران اوتوي 4400 متر كرون بري. دونك قبل ما نشوفو الكينتي ديالنا تاع غدا نشوفو ديال البارح وندويو عليه. دونك بالنسبه للبارح كان عندنا 5 جا، لويت فافوري ما جاش. دونك 2 3 و 10 ما كاينينش، جا 7 و جا 1 و 4 لي في اتونسيون، وعاودو جابو هاد رقم 12. دونك يومين ديال 12، هاد اليومين بجوج كتخدمنا فيهم النمرة 12. مي راه كان شويه ديال الخواط فهاد الكينتي. دونك لويت ما جاش، 10 2 فينا هما مجموعة الخيوط اللي هي مزيانة رجعات الله. هادشي اللي كاين الاخوان. دونك هذا الكينتي كيبقى مشى، خسرناه فيه حتى حنا في جروب الشراك فيب. دونك غادي نركزو على ديال غدا، غنحاولو نقصو لكم مجموعة ديال الخيول ونخليو لكم داكشي اللي بان لينا. دونك سي نورمال ما نخليوش لكم 8 فحال جروب فيب، مي غادي نعطيوكم كتر. دونك غنقصو عليكم شي حاجه ونخليو لكم الاختيار. بالنسبه اللي غيسمع الفيديو كله راه غادي يقدر باش يفهم الكورسه ويقدر يلعب راسو ويرتب راسو ويقتل راسو. دونك قبل ما نبداو الكينتين تاعنا ديال غدا، كنتمناو الاعجاب الفيديو ديالنا، لي لايك، اللي باقي ما كليك على لا توش ابوني يكليكي باش ما يزهقش شي فيديو. راه كنحطو كينتيات اللي هما زوينين بالنسبه للناس اللي قدام معانا، راه شافوا معانا بزاف ديال الكينتيات اللي خلصوا كاع مزيان وما كانوا عند حتى شي صحافه بالنونسيتي ديالو. نونسيتي يعني عاود ما لعباش شي صحافه، كيكون عندي بوحدي. هادشي غالبا كيكون في البلا او في التنقاص. Donc on commence notre quintet de demain avec le numéro 1, c'est Kafartiti. Donc هاد العود معروف مزيان، مكاينش اللي ما كيعرفوش. l'entraîneur c'est Coutin. لو درايفر شميدلن غيمشي غدا 72 كيلوغرام. دونك بالنسبه لي هاد الواحد عنده 4 في السيبل، بروميي، سيزيام، ديزيام اي دوزيام. دونك كيبقى عاود مزيان مالغري هنا خاسر مع 3 و 10، كيبقى رابح 11 و 3. دونك 3 كيربحو و تا هو ديجا رابحو. دونك بالنسبه ليا مالغري تقل غدا غادي ناخدو لكم كفافوري فحال الصحافه كامله. Et on continue avec le numéro 2, c'est Gaborio. Donc l'entraîneur c'est Franck Nicolai, le driver Zolian كيبقى اونكر دو 5 غادي ب70 كيلوغرام غدا. عنده بروميي طومبي، دوزيام بروميي في الهي، بروميي و 5 في الهي. دونك بالنسبه ليا هاد لو نيميرو 2 عنده غدا بروميي هانديكاب، دونك غادي نقصو عليه. Et on continue avec le numéro 3, c'est Stern 15. Donc Stern 15, l'entraîneur c'est Vanna GR, le driver Bartos. Donc عنده 3e في السيبل، بروميي في الهاي، 5e في السيبل، 4e بروميي، 3e ديما في السيبل. راه كيما الشوكي بلاصي مالغري كيبقى خاسر مع الواحد اللي خديناه كفافوري، و 11 كيبقى تا هو غالب الواحد في واحد الكورسه. دونك بالنسبه ليا لو نيميرو 3 سي ان اوتسايدر اللي غادي يكون هنا. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 4. دونك هاد لو نيميرو 4 سي فريت ديستيرفال. دونك لونترينور سي كينتون، لو درايفر كنخرجو ونشوفوه نعطينا لونترينور. دونك عنده ديست دي اس راه اريطا ولا طاح. دونك عنده دوزيام بروميي، تروازيام كيبقى كعود مزيان في السيبل شاس، ما كيخسرش.
هنا مالغري خاسر في واحد الكورسات قلب فيها مع هاد الكنز، كيبقى في 4400 متر رابح السيس لي هو عاود هكا عاود مزيان وممتاز. دونك بالنسبه لي هاد الكارت هذا غادي ناخدو لكم غدا كطوكار. Et on continue avec le numéro 5, c'est Enfant Roi. Donc l'entraîneur laisse même le driver réveillé كيبقى اونغر دو 7 غادي ب 79 كيلوغرام، ما كيخسرش في ستيبل، عنده كاتريام دوزيام بروميي حتى في الهي راه هادشي اللي شايفين عليه دابا. دونك ما كيخسرش، كيبقى مجموعة الخيول اللي هو رابحة منهم 16 8 9 10 15 و 6 وما خاسر مع حتى شي عاود من هاد الكاتيجوري. دونك بالنسبة ليا كيبقى واحد الفافوري سوليد غدا لي خصو يتلعب. دونك لي نيميرو 5 كيبقى فافوري مزيان. Et on continue avec le numéro 6, c'est Eddie Boom. Donc l'entraîneur San, le driver Mayor, Ongar de 7 ans, عنده 3e 8e 2e et 3e في السيبل شاس. دونك كيبقى خاسر مع مجموعة الخيول هنايا 1 و 5 و 4 و 9، هو رابح 13 بوحدو. انا ما غاديش نقتلو في خطره، غناخدو لكم في اتونسيون. دونك عاود تلعب عليه 12 درهم ماشي يموت في خطره هنا attention. Et on continue avec le numéro 7, c'est Melaniska, donc femelle de 5 ans. L'entraîneur Gaplendres, le driver Lefebvre. عند tombé simple, tombé premier, deuxième, cinquième et troisième. كتبقى برانية على هاد الكاتيجوري كما كتشوفوا، داير عليها علامة استفهام. دونك غنشوفو في واش كدير الكارت 1400 ولا لا. بالنسبة ليا مرا غدا بانت ليا 3500 متر و 3800 متر اللي دايرة. دونك ندوزها و نقصها عليه. Et on continue avec le numéro 8, c'est Defle River 1. Donc l'entraîneur Pelletier, le driver Sharon كيبقى اونغار دو 8 ans, 3e premier, deuxième, 5e et 2e في السيبل شاس، رابح 9 10 و 15 و خاسر مع الخمسة، ما جاريش من 29 في شهر 11. مالغري هاد لا رونطري اللي عنده كيبقى عاود صحيح اللي غادي ناخدو لكم كطوكار على حساب حيتاش غادي رونطري. دونك كون كان مجري راه غادي نقدروا ناخدو ليه مالا فافوري. Et on continue avec le numéro 9, c'est Fanfaron spécial. Donc l'entraîneur Kenton, le driver Berenguer. Donc on garde 6 ans, de 5e, 3e, 4e et 5e في سيبل شاس. تا هو لو ميم كا ديال الويت، راه ما جاريش من 29 في شهر 11، مي كيبقى خاسر مع 5 والويت والان والساز، رابح 10 والكانز. بالنسبة لي هاد لو نيميرو 9 ما غاديش نقتلو في خطرة، وغادي ناخدو لكم هنا في اتونسيون، يعني تلعب عليه 12 درهم. Et on continue avec le numéro 10, c'est Do Oxdin. Donc l'entraîneur Lendras, le driver Lefebvre, عنده 8e 3e 4e 9e في لا ميزيك نتاعو، اونغار دو 8 ans كيبقى. دونك تا هو راه باقي ما دايرش الدخله بان ليا هنايا، ما جاريش هو من 29 في شهر 11. كيبقى خاسر مع مجموعة الخيول منهم الواحد 16 5 8 و 9 وهو رابح الكانس. دونك بالنسبة ليا هاد 10 نقدر ندوزو، ديجا راه خدينا مجموعة الخيول هنايا اللي لقيناها مزيانة. Et on continue avec le numéro 11, c'est Tsar Noir. Donc l'entraîneur Fertulette, le driver Quailod, اونغار دو 8 ans, عنده premier, deuxième. دونك كيبقى ما كيخسرش في
سيبل شاس كما كتشوفوا داير الدخله ديالو خاسر مع الواحد و بوحدو وضارب طروا. دونك بالنسبه لهاد الأونس كيبقى فافوري هنا غادي خفيف في البوا على الان. دونك تا هو مع لي شوفو لي مرشحين غدا. بعد ما خدينا لو نيميرو 11 كفافوري اون كونتيني افيك لو نيميرو 12 سي سيرجون بيبر. دونك لونترينور سي فرانك نيكولاي، لو درايفر اوبراين، بروميي دوزيام في لا ميزيك نتاعو يبقى مجالس من 21 في شهر 11. دونك تا لي بارطون كيجري فيهم ماشي بزاف، 8 بارطون 5 بارطون، هنا 16 بارطون مدار والو، 14 بارطون 3500. دونك بالنسبه لي هاد الدوز هذا تا هو غدا غنضحي به مالغري راه غيعطيوكم دوز ولا دو فافوري على حساب لونطرينور. انا غدا ما غنلعبهمش بجوج، صوف لعب ليا البلان فشي 4 نوامر اكس توتال، ديك الساعه غادي نقدر ندخل. Et on continue avec le numéro 13, c'est Bandero. Donc l'entraîneur c'est Paco Mel. Le driver de Chetare, Hongre de 6 ans, غادي ب 65 كيلوغرام ونص. Donc quatrième premier, deuxième في الهي، troisième في الهي، troisième et deuxième في السيبل. دونك في السيبل ديما كيبقى كيبلاصي، خاسر مع السيس مالغري الخسرة اللي خاسر مع السيس في شنو سميتو في السيبل، مي كيبقى عاود مزيان على حساب لونطرينور ديالو. وغادي ناخدو لكم كا اوتسايدر بالنسبه ليا غدا لو نيميرو 13. داك الدوزه خليها على قدنا عاوتاني، داك يخدمونا عاوتاني غدا بالدوز بحال اليوم والبارح، غدا ما غيعاودوش. دونك هاد 13 هذا خديناه كا اوتسايدر. بعد ما خدينا 13 كا اوتسايدر اون كونتيني افيك لو نيميرو 14 سي اسبيون دو VNDC. Donc l'entraîneur c'est le driver de Guiris 6e 9e في الهي، premier 3e في السيبل. دونك هاد 14 هذا مجاريش من 17 في شهر 10 وبراني على هاد الكاتيجوري على حساب هاد غدا. نورمالمون خاص كاين بزاف د العوده اللي مجارينش وبرانيين، يقدر يسلت شي واحد فيهم. نورمالمون خاص شي باز تكون سوليد ديال 4 د العود تلعب اكس توتال باش تكوفري على راسك بها، حيت هاد 14 غادي نحيدو تا هو على قبل لا رونطري ديالو. Et on continue avec le numéro 15, c'est Felo Vente. Donc l'entraîneur DS, le driver est Beda, Hongre de 6 ans كيبقى غادي ب 65 كيلوغرام، عنده 9e premier 7e 5e. دونك هاد الكنز خاسر مع الويت 9 10 و 5 كما كنشوفو هنا، رابح الكاط مالغري الكاط خدينا كاتوكار كنربحو هاد الكنز مشى طوكار بالسين كونتر ان، يعني في الكوطاج بالسين. مي غدا بالنسبه لي هاد الكنز نقتلو انا. Et on continue avec le numéro 16, c'est Drop Flight. Donc l'entraîneur شي le driver Teborg كيبقى Hongre de 6 ans غادي خفيف 64 كيلوغرام ونص. نشوف هاد لي كورس الخارة، يعني البوا اللي كان كيمشي به 67 كيلوغرام ونص. دونك نقصو ليه واحد 3 كيلوغرام، كان دار اريطي ب 67 هنا 63 ونص ربح. دونك في يامات العز ديالو كيبقى رابح 10 و 9. حنا 9 خديناه في اتونسيون وخاسر مع 5، يعني على حساب لونطرينور ديالو اللي هو شي غادي نحترمو. وبالنسبه لي هاد الساس غادي نزيدو لكم هنا كا اوتسايدر، دونك كا طوكار عفوا. دونك هكا درنا ليهم، غنكونو سالينا الكينتي ديالنا. خرجوا لينا 10 نوفمبر غدا كما كتشوفوا. دونك كفافوري خدينا 5 11 1، كاوتسايدر 3 13، كطوكار 16 8 4. درنا في اتونسيون 6 9، نقصنا عليكم 6 نوفمبر من الكينتي ديال غدا.
Pour les étrangers, la base de quinté de only quinté de main, c'est 5, 11, 1 à la côté favori, à la côté outsider 13, 3, à la côté tocard 16, 8, 4, et attention 6, 9. Donc bonne chance à tous et merci. كنتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش لي لايك الفيديو، تبارطاجيو مع صحابكم. بون شونس ا توس، كنتمناو كلشي غدا يقدر يتخلص معنا. الله يعاونكم الاخوان.